مشيتش. دوا معايا وحدين سيناو مع سبيد وسيناو مع شي وحدين واعرين في الالمان، غيديروا بحال كينكس ليغ ناقلين من بيكي. قلت لهم لا. شتا دار لهم داك تيري تاع. والله وكنعرفوا جيرارد وكنعرفوا بيكي. Elías El Marquí, estou aqui con el goleador y te mandamos un abrazo y te agradezco que seas un fan nuestro, que estés detrás de nosotros. Un abrazo. في هذا الفيديو غادي نشوفوا السبب الرئيسي اللي كان وراه ان جيرارد بيكي غادي يجي المغرب. قبل ما نبداو، ما تنساش واحد like و subscribe. نبداو على بركة الله. ما مشيتش. دوا معايا وحدين سيناو مع سبيد وسيناو مع شي وحدين واعرين في الالمان، غيديروا بحال كينكس ليغ ناقلين من بيكي. قلت لهم لا. شتا دار لهم داك تيري تاع. والله وكنعرفوا جيرارد وكنعرفوا بيكي. حنا كنعرفوا جيرارد بيكي، ما كنعرفوا حتى واحد. راه عطاوني فلوس اصاحبي ثقيله، راه بيكي عرفها. قلت لهم لا، قلت لهم انا سمحوا لي. بقاو كيقول لي تفكر فسخوا لك ال contrat كذا. قلت لهم لا، انا مع بيكي. هو فرح باش قال لي نهضروا appel vidéo، راه صدق اخبار كان، اقسم بالله. راه ماشي سهلة الاخوان. دابا انت تزاديتي في عائلة بسيطة ووصلتي لهذا الشيء وجاوك بزاف ديال الفلوس باش تكون في مسابقة واحدة اخرى، ولكن انت فضلتي انك تبقى مع اللاعب الاسباني جيرارد اللي بديتي معاه. راه قدموا له تحية على هاد الشيء اللي دار. فراه كان شي واحد بلاصتو كان غيمشي مع ديك المسابقة اللي عيطوا عليه وعطاوه هذيك المبلغ الكبير باش يكون معاهم. قلت ليه ما حدك فرحان؟ قلت ليه. قلت لك شنو تواصل معاه؟ واش تبغي بالصبريونيه زعما تفاهموا؟ لا، في الامارات كان معايا فضائي. فضائي. البيت ضد فرنسا. راه كنت في الحبس ديك الساعه، تفرجت فيه في الحبس، مقرب ديرها ويدير لها. شو سبحان الله العلي العظيم، ها هو غنديرو معاه يا ربي. من الحبس كنت كتفرج في لامين يامال لانك تطلقاه، شي حاجة كبيره. المهم الاخوان، هاد الفيديو ديال المدرب التاريخي جوزي مورينيو. فجوزي مورينيو دار تحية لالياس المالكي. Elías El Marquí, estou aqui con el goleador y te mandamos un abrazo y te agradezco que seas un fan nuestro, que estés detrás de nosotros. Un abrazo. الياس en plein stream يوصلوا message مع جيرارد بيكي من ال compte ديالو ال officiel في اكثر من 20 مليون abonnés، كيصيفط ليه دعوه رسمية فين باغي يدوي معاه ويتفاهم معاه باش يشارك. كاين اللي كيقول علاش تم الدعوة واختاروا الياس بالضبط؟ فبزاف الناس كيهضروا على سبب الدعوة ديال جيرارد بيكي لالياس، هاد الدعوة الاولى ديال كينغز ليغ. فالارقام ديال الياس المالكي راه كبيرة بزاف، فراه هو حاليا اول streamer في العالم في منصة كيك. وشحال هادي ملي كان كيدير stream في اليوتيوب فراه كان كيفوت ايشو سبيد، streamer الامريكاني. وهاد سبيد كيهضر ب l'anglais والياس كيهضر بالدارجه، ومع ذلك فاستطاع انه يوصل العالميه، وبزاف ديال الناس من العالم كامل كيتابعوه. فهذا هو السبب الرئيسي اللي خلى جيرارد بيكي انه يقوم بدعوة الياس المالكي لكينغز ليغ. السبب ديال الياس والمغاربه، هاد كينغز ليغ وصلوا المشاهدات عمرهم ما وصلوا لها قبل، فضل المغاربه، فضل المغاربه. كاملة في كيك، ماشي في افريقيا. هو اكبر streamer في المنصة ديال كيك، ماشي في المغرب او افريقيا بل في العالم. فمن غير كيك، حتى من كان في يوتيوب كان فايت ايشو سبيد اللي داير partenariat مع يوتيوب، وسبيد كتعيط له اي سي ميلان كيجيبوا ليه زلاطان وكيدير معاه stream ومع راه هادشي عادي الاخوان ان بيكي يعيط له، مقارنة بداكشي اللي كيدير والارقام اللي عنده راه عادي. شفت تصور الياس، دير الياس، الياس باقي. الغزال يا فنان، حاشاك اخويا، الله يحفظك. احسن حاجة دارها وهي مع هاد الصحافة هادي. هذا التسجيل هادي، هذا التسجيل هادي، جول جول. وجيرارد بيكي كتحس به بانه شخص متواضع عادي، كيشجع الفريق ديال الجديدة، حتى هو طالع تسريح. هذا الفيديو يورينا الجانب الانساني ديال الياس. فبين الشوطين خرج يضرب دويره، شوف شنو دار مع واحد الشخص. هذه القناة الثانية، قناة المغاربه، قناة اللي خاصها تكبر باي مغربي هز الراية المغربية باي شيء. حنا ما كيهمناش، حنا المهم مغربي هز الراية المغربية. فهاد القناة المغربية ملي كان الياس جا هو الاول في العالم ما هضروش عليه بخاطره تفاهه، لكن سبيد واحد العام كان جا هو الاول وهضروا عليه، ومع العلم ان سبيد داكشي اللي كيديروا راه اكثر من الياس المالكي. ما كتبوش عليا انا في 2023 نهار ديت احسن streamer في العالم وسبيد جا هو الثاني، ودابا كتبوا على سبيد او جا سبيد top 1 English، جا هو الاول غير في بريطانيا وانا اللي جيت في العالم ما كتبوش عليا. كنقول لكم deuxième، شكرا وشكرا وشكرا، وراكم ما اذاعة ما والو، حامضين ومحيدكم. تصاحبوني من المغاربة اللي دايركم في الجوج، راه دايركم ماتش في 1750. انا ما كنتفرجش فيكم، انا راه عندي ناشيونال جيوغرافيك وعندي داكشي الجزيرة وعندي العربيه، لا العربية التي السعودية حق لا ولد الملك سلمان. المهم الاخوان، هذا ما كان في هذا الفيديو، فنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساش واحد like و subscribe. نتلاقاو في الفيديو الجاي.